هلاو حبايبي، شلونكم؟ شخباركم؟ طبعا انا لسه بعد هواي تجيني رسائل انه انا شو استخدمت الوجهي وسمن هيك بساعة. اول شي اني استخدمت مسمن عام، بس المسمن عام ما شفت جسمي سمن over صار، بطلت، قمت اخذ بس للوجه. اليوم اني حبيت اشارككم واراويكم كل المنتجات اللي دا اخذها اني. على فكرة مو بس اني، كل المشاهير دا تاخذها. اول شي هاي خميرة البيرة، تزيل الكلف والتصبغات وتسمن وتبيض الوجه. هاي اول شي. وهذا ماء الورد الاصلي، وهذا كريم الباندا، وهاي صابونة الكولاجين، تشد البشرة وتنعمها وتبيضها. طبعا حبايبي، أمانة الله ما دا أكذب بأي حرف، ما دا أكذب، هن بس ذني اللي استخدمتهن أني من ملاك أحمد، وذول اللي ينشرون عني يقولون استخدمت من عندنا، والله ما استخدمت غير بس منتجات ملاك أحمد والكل يعرف. طبعا اليوم حبيت بس أشارككم، وعلى فكرة هو إنه هذا مو إعلان، بس أني حبيت أقول لكم. وهنا أنا راح أخليكم الانستا مالتهم وحساب التيك توك، واللي يحب خليه يطلب منهم.